J'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا واحد لاسامبلاج ديال سيستيم داسبيراسيون و اونفان نشوفوا سيميلاسيون ديالو على كافيا. المهم في الاول غادي نجيو نطبقوا هاد لي بياس هادو نطلقهم غير مانييلمون. ياك نمشي لهنا هادي نفرق كلشي نفرقو، عاد نبدا ناسومبلي من الاول، اسومبلي كيما انا اللي بغيت، ماشي كافيا اللي فرض عليا، و نبقاو نفرق في الزاد تا هو شي كامل. نهبط هذا نطلع هذا و نجيب هذا شويه فوق صافي ونبدا دابا كما تلاحظوا كلشي تفرق. غندير انا كنخدم اغلبيه بكوانسيدونس اللي هي هادي كما تلاحظوا. ناخذ نبدا بهاد هما اللونين، ناخذ وحاجه اخرى كناخذ ديما ليزون فيكس. هي الاول حاجه اللي كتكون فيكس، الحاجه اللي كتكون فيكس هو هاد السيبور هذا اللي كيسيبورتي لا شارج ديال هادشي كامل. دونك غنجي ناخذ كوانسيدونس ديالي الاولى، ناخذ هاد لا سيرفاس مع هاد لا سيرفاس، ونقول ليه بغيتي تكون كوانسيدونس. كما كتلاحظوا ديما كنميزاجوغي كتجي لا سيرفاس فين بغيت. غنجي غناخد، لاحظوا انا كوانسيدونس كليكيت عليها جوج مرات باش نبقى خدام بها. غناخد هاد اللين هذا غناخدو مع هاد اللين هذا، وغادي تجيني في البلاصه اللي بغيت. لا ميم شوز بالنسبه للحاجه اللي هي بالنسبه لهاد لابيس الاخر، غناخدو هاد لا سيرفاس مع هاد لا سيرفاس ايدونتيك. لاحظوا هنا كاينه ايدونتيك وكاينه اوبوزي، من بعد نشوفوا شنو الفرق بيناتهم. وناخد عاوتاني هاد اللين مع هاد اللين اي جو في لو ميزاجور، كتجي لا بياس في البلاصه ديالها. لا ميم شوز نديرو بالنسبه لهاد لا بياس اللي بالزرق. غنجيو لهنايا اي ونديرو كوانسيدونس مع هادي لا سيرفاس اللي كاينه لتحت. اوكي جو ميزاجور كتجيني لتحت السيرفاس مع السيرفاس. الا لاحظتو كتولي هاد السيرفاس مع السيرفاس الديستونس بيناتهم كتولي زيرو. وكناخد هاد اللين هذا مع هاد اللين، كنحاول مينيموم ديال لي كونترانت ناخد، مبقاش غير كندير لي كونترانت. اي غادي نجي بقاو لي هاد لي بياس هادي هنا. ناخد هاد لا سيرفاس عاوتاني مع هاد لا سيرفاس، ودابا مع عافاس اش كندير، غناخد هاد الخط ندير اوكي، وناخد هذا مع هذا اي جو ميزاجور غادي تجيني في البلاصه فين بغيت. لا ميم شوز بالنسبه لهنايا غادي ناخد هاد. لا المهم خديت دابا هاد اللين ناخدو مع هاد اللين، وناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس وندير اوكي. ندير ميزاجور ما جاتنيش هي هاديك حيت مخديتش، خاصني ناخد حتى هاد اللين مع هاد اللين ونجيو ميزاجور. المهم دابا لي زاكس نجيو نشوف هاد لابيس. نبداو بهاد لابيس الصغيرة. عندنا هاد لا سيرفاس، عندنا هاد لا سيرفاس مع هاد لا سيرفاس. اوكي جو ميزاجور كتبان ليا كتجيني كيما بغيت. دونك شنو اخر عندي؟ هاد لاحظوا هاد النصف دومي سيركل اللي كاين هنا ناخدها مع هادي، ولا نقدر ناخد. لاحظوا انه هنا كاين واحد لاكس، ياك ناخد عاوتاني اللاكس ديال هذا، اي اون ميم طون ناخد اللاكس اللي كاين هنا مع اللاكس اللي كاين هنا. اي جو ميزاج
صافي لا بيس كتجيني في بلاصه كما كتلاحظوا. غادي نجي هاد الموتور غادي نفيكسي هنا بارابور لهادشي، تو سامبلومون ندير السيرفاس عاوتاني. لاحظوا انني ملي بديت خدمتها بالكوانسيدونس مع السيرفاس هادي مع السيرفاس هادي، وبامكاني انني نخدم بدور كونطرانج وناخد هاد اللاكس اللي كاين هنا مع هاد اللاكس اللي كاين هنا باش يجي لاكس مع اللاكس. لاحظوا بما انني عارف اش كندير غنخليه في الاخر وغندير ميزاجور وناخد هاد اللاكس هذا، حيت الا خدينا غير اكس واحد غتبقى بيفوطا، يعني غتبقى الدور ديالها بارابور الاخرى. دونك وغادي نجي لهنايا وغادي ندير ميزاجور. لاحظوا انها كتجي في البلاصه فين بغيت. بقات ليا لا بيس اللي كتكون فيكس على الموتور من برا، غناخد هاد السيرفاس هادي على هاد السيرفاس هادي. اوكي، او غادي نجي ناخد هاد اللين مع هاد اللين. اوكي، كنلاحظوا انها جاتني كما بغيت. دونك شنو باقي ليا؟ غادي نجي نلصق هاد لي زاكس في بلايصهم كما كتلاحظوا. نبدا بهاد اللاكس هذا، لاحظوا انه خدها ليا هاد اللاكس، ومع هاد اللاكس هذا كنجي فوق كنحط ميزاجور. غنقول ليه هاد السيرفاس بغيتي تكون ليا مع هاد السيرفاس هادي. اوكي، يجي ميزاجور. دونك جاني اللاكس بلاصتو. لا ميم شوز بالنسبه للاكس الاخر، هادي السيرفاس وغناخد هاد السيرفاس عاوتاني كوانسيدونس مع هادي، و ندير ميزاجور ديالي. دونك كما كتلاحظوا جاني هادشي كما بغيت. دابا هاد البغا اللي كاينه اوديسو والبغا اللي كاينه اوديسي غادي تا هما نديرهم في بلايصهم. كما كتلاحظوا ديما خدامه كوانسيدونس، ناخد لاكس ديال هاد الطرو مع هاد لاكس ديال هاد الطرو، وناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. دونك وغادي ندير اوكي وغادي ميزاجور. غنلاحظ بانها كتجي في بلاصه ديالها، وغادي نجي غادي ناخد هاد اللاكس ديال هذا مع هاد اللاكس ديال هذا، وغادي ناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس وغادي ندير اوكي. دونك كما كتلاحظوا غادي نجي شنو باقي ليا؟ بقى ليا هاد لابيس هادي ناخد لها لاكس ديالها ونجيبها في هاد الطرو هذا، نقول ليه مع هاد اللاكس هذا اي ناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. وضروري تكون التصويره ديال الشكل ديالكم ضروري يكون محطوط قدامكم باش تعرفوا شنو كديروا. حطيت دابا انا راسي هذا عارف شنو كندير. دونك ديما ميزاجور. لاحظوا انه جاني في الطرو هذا ديريكت، ولكن رغم ذلك خاصني نقول ليه كاشي، ونجي ناخد عاوتاني اللاكس ديال هذا ونجي داكشي اللي كاشيت ونقول ليه راني بغيت ناخذك مع هاد اللاكس هذا. دونك و غادي ندير دونك بلا ما ندير ميزاجور ديجا خايدو، وغادي نحيد هذا من الكاش ونخرج هنايا. دونك شنو باقي ليا دابا؟ باقي ليا هاد اللاكس اللي اون فيوليت نجيو نحطو هنايا. هاد اللاكس حيت هو اللاكس ديال الموتور، وغادي ناخد هاد السيرفاس اللي كاينه لداخل مع هاد السيرفاس اللي كاينه ديال لاكس الموتور. ما خداش ليا على ما اظن. دونك خدا ليا غير ما خداش ليا لاكس السيرفاس الاولانيه. دونك نمشي نعاود ناخدها وغادي ندير اوكي وندير ميزاجور كي تعطاني داكشي اللي بغيت. دونك شنو باقي ليا؟ مبقاش ليا بزاف. بقات ليا لاكس ديال هادي مع هادي، و السيرفاس ديالها غادي ناخدها افيك سيت سيرفاس. اوكي، و غادي نميزاجوغي غادي تعطاني في بلاصه اللي بغيت.
غادي ناخد كما كتلاحظوا عندنا هاد السيرف هادي راه كتجي هنايا، هاد لاكس كيجي في هاد الطرو هادي. دونك غناخد لي زون كوانسيدونس وغادي ناخد شنو غادي ناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. بوغ هاد السيرفاس مع السيرفاس باش يجيو الديستونس بيناتهم زيرو ويجي لاصق فيها. هانتوما لاحظوا واش غادي ندير ميزاجور، غادي يجي هذا مع هاد السيرفاس ديستونس بيناتهم زيرو. دونك هاد لاكس هذا ديالاش، هاد لاكس ديال هذا مع هذا. دونك وغادي نجي ناخد هاد السيرفاس ديما سيرفاس، لاحظوا كناخدها مع السيرفاس باش يجي داكشي هو هذاك، وغادي ندير ميزاجور. دونك عندي واحد الخطا اللي ما تيجيش فيه اللي هو هاد لاكس ما كاش خاصني ندير ليه كوانسيدونس ديالو. المهم نخرج من هادشي كامل ونجي ونديبلاسي ونعاود ندير ليه لي كونترانت اللي بغيت هنا. لاحظوا انني غنشد اكس سويفون لاكس اكس وغادي ديبلاسيتو وغادي ندير اوكي وغادي نمسح هاد لي كونترانت اللي درت ليه في الاول اللي هما هاد، وغادي نعاود ندير لي كونترانت جداد. ناخد الكوانسيدونس ديالي مع هادي وغادي ناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس هادي وغادي ندير اوكي. غادي ندير ميزاجور غادي تعطيني في البلاصه فين بغيت. دونك كلشي كيبان بارفي، ما غاديش نفكر بزاف وغادي نمشي للسيميلاسيون. غنمشي هنايا ونمشي دي ام اي كينيماتيك. المهم هادو نديرو ليهم كاشي باش ميبقاوش بزاف مشينا. وغادي نجي غادي نعزل. اول حاجه كنديرها كنعزل ليزون اللي فيكس، سيرهم لينا واش بغيتي ميكانيزم. اوكي كتقول لك شنو هو ليزون اللي بغيتي تكون فيكس، هي هاد السيبور. دونك وغادي نجي نبدا بالحاجه اللي ديما ريجيد اللي هي اونكاسغومون كنسميوها. كيفاش اونكاسغومون؟ يعني هادي راه فيكس مع هادي ياك، و او ميم طون هادي راه فيكس مع هادي. ناخدو عاوتاني هذا راه فيكس مع هاد لابيس وهاد لابيس راه هي فيكس مع هاد لابيس. شنو عندنا فيكس عاوتاني مع السيبور؟ هو هاد البياسه اللي بالزرق مع هادي اللي فيكس. دونك ما غاديش نفكر بزاف، نشوف ديما غير لي بياس اللي فيكس هما اللي نفيكسيهم. لاحظوا ان هاد لابيس اللي بجون حتى هي فيكس مع هادي، والموتور راه طبعا راه فيكس مع هادي. دونك هاد لابيس اللي بالنوار ديال الموتور حتى هي فيكس مع الموتور. دونك وغادي نجيو وغادي نبداو. كنعرفوا ان واحد الحاجه ان الكوموند ديال هذا جاي لينا من الموتور، يعني هاد اللاكس هذا هو اللي كيدير الغوطاسيون. دونك غادي نجي وغادي نبدا وغادي ناخد ليزون وعندي. المهم ناخد ليزون بيفو ديال لاكس. ليزون بيفو هي يعني غوطاسيون كدير غوطاسيون. المهم غندير هادي كاشي وناخد هاد لاكس هذا ونقول ليه بغيت هاد السير ليزون بيفو كطلب لك اكس مع اكس وسيرفاس مع سيرفاس. ناخد هاد السيرفاس هادي مع لاحظوا مع السيرفاس ديال هذا، ولكن كنلاحظوا ان الا رجعنا الشكل بيناتهم ديستونس. هاد السيرفاس بيناتهم ديستونس. دونك ناخذ هنا ديستونس وكما قلنا اللي هي كوموندي اون اونغل، حيت هي من جاي كوموند الموتور اللي كيخليها الدور. شويه لو ميكانيزم بو ايتر سيميلي يعني يقدر يدور. نجيو نكمل هاد لابيس مع هاد لابيس كاينه بيناتهم اونكاسترومون يعني فيكس مع بعضياتهم. لو ميكانيزم توجور بو ايتر سيميلي. دونك هنا عندنا لي بين هاد لابيس وهاد لاكس عندنا ليزون بيفو. دونك ناخد تو سامبلومون دابا كاع اللي بقاو عندنا دي ليزون بيفو. غادي نكاشي كاع هاد لي زاكس حيت ما كيهمونيش حتى الاخر نعاود نرجعهم. واش فهموني علاش؟ وغادي نبدا نكاشي شي هاد لابيس باش ناخد هاد لاكس هذا مع
لاكس ديالها. دونك خداها ليا، وناخد هاد السيرفاس هادي مع هاد السيرفاس. دونك شي حاجه ماشي هي هاديك، نعاود ناخد ليزون بيفو مراج، ناخد هادي ندير لها كاشي مع هاد لاكس ديال هذا، وناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. غادي ندير هذا كاشي وغادي نخرج. غادي ندير هنا مكاينش بيناتهم ديستونس، دونك غندير غير اوكي. غادي نجي لهنا، غادي ناخد هاد لاكس حتى هذا ليزون بيفو، وغادي ناخد هاد لاكس هذا، نحاول نزادو دابا شويه باش ما يجيش فيديو طويل، وغادي ندير ليه نرجعو لبلاصتو. دونك وغادي نقول ليه راه ديستونس بيناتهم او اوكي. ناخد هاد لاكس عاوتاني مع هاد لاكس هذا، وهاد السيرفاس مع هاد السيرفاس، ونقول له ما بيناتهم ديستونس، حيت هنا راه كاين ليزون بيفو كيدور، الميكانيزم هنا كيدور، اي بلاصه تاع الروطاسيون كنعطيوها ليزون بيفو. الميكانيزم كيقول لي بو ايطا سيميلي عاوتاني من جديد. وهنا كنلاحظوا انه عاوتاني عندنا هنا واحد ليزون اللي هي بيفو، هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس، او كنقولوا ديستونس، كنعطيو اوكي. الميكانيزم طبعا مبقاش اي بو ايطا سيميلي، علاش؟ حيت باقا لينا هاد لا بياس اللي البرتقال اللي خاصنا حتى هي نديرو لها ليزون ديالها. هنا ليزون بين البرتقال وهادي راه شي ليزون بيفو حتى هي، دونك نديرو لهادي كاشي، ونجيو لهنا ناخدو شنو ناخدو هادي لاكس مع هاد اللاكس هذا، مشات ليا عاوتاني. دونك نرجع ندير ليها كاشي من جديد ماشي مشكل، وناخد هادي ندير لها كاشي، نخيط لاكس ديالها. كطلب ليا عاوتاني هاد السيرفاس مع سيرفاس، ونقول لهم باغ ديستونس بيناتهم. دونك شنو بقى ليا؟ بقى ليا ليزون اللي كاين لتحت كاشي، وغنجي ناخد هذا مع هاد لاكس هذا، ندير عاوتاني كاشي، هاي ندير افيشي، وناخد هاد لا سيرفاس مع هاد السيرفاس، ونقول ليه ديستونس. اوتوماتيكمون الميكانيزم تشكل بو ايطا سيميلي. شنو بقى ليا؟ بقاو ليا لي زاكس اللي حيدت في الاول. غادي نجي غادي ندير هكا افيشي افيشي اي اون افيشي افيشي ما افيشي. دونك غنجي شنو غادي ندير؟ نحيد هذا، وغادي نجي غادي ناخد ليزون اونكاسترومون، اونكاستري هاد لاكس مع هاد البياس هادي، اونكاستري هاد لاكس هذا مع هاد لابياس، اي اونكاستري هاد لابياس مع هاد لابياس اللي هي الاكس. تو سامبلومون دابا نجيو نجربو نوطا سيميلاسيون، نديرو هادشي بلي كونترانت كاشي باش ميعكشوش صافي. المرة التالية كاشي غادي يتشارجاو، وغادي نجيو وغادي نديرو ليكسبيريونس ديالنا اللي من هنا كندخلو ليها دوبل كليك. احيانا يكون الميكانيزم ديالنا كنلاحظو انه كيتحرك، نجيو نديرو انسيغي هنايا بحال هكا جوج مرات، نعزلو بشحال بغيناه يعني الفيتيس ديالو، و صافي كنلاحظو انه كيدور لينا. هنا السيستم ديال المانيفيل كيهبط لنا البغا الفوقانيه، اي اون ميم طون ملي كيهبطها كاين هنا واحد ليزون بيفو اللي كتخلي كوم نسميو هذا البياس اللي بغينا نسميوها اي حاجه بغينا، كتخليها تهبط لنا البغا الثانيه اللي بدورها كتساهم لنا انها كدير واحد الموفمون دو ترونسلاسيون الفوق، اللي بمساعده هاد ليزون بيفو اللي كاينه هنايا، اللي كتخليها دير لنا غوطاسيون. نون جيسبر تكونوا فهمتوا كيفاش داز لاسومبلاج والسيميلاسيون. اي او